سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، مهنيين وبصحه جيدة يا رب. نقول لكم اللي مازال ما اشتركش نقول اشترك وفعل الجرس باش يصلك كل ما هو جديد، et bien sûr ما تنساوش les likes باش الفيديو يعني ياخذ حقه في المشاهدات. مسخف لو انت تقشيشين. ان شاء الله la vidéo تكون تفتيك البخير، صحمت تهنمت ان شاء الله يا رب. et bien sûr تيحي مازيك abonner ناس نتينا abonner activer la cloche باش راكم تتلحق كل جديد. alors et bien sûr les likes وهم ترى les likes، يعني les likes ني انا تمغار، يعني la vidéo نا يعني اتود الحقيت les vues، ويعني كاتبين داكي بزاف مدن باش مي كتفرجان. et bien sûr يعني واحد les commentaires نون تيدي encourager باش هذا النوع كي غزال. bien sûr كيما راكم تشوفوا راني اليوم فيديو جديد، روتين جديد. انا راني بديت معاكم يعني الصباح تاع يعني مع الصباح بديتها بالقهوة ديالي. كي كنت دنيا انا كنت دايرة فيديو تجديد، روتين جديد، اسات بديت تديدو كاس القهوة لنا يعني تعمل من زمان يمكن كنت القهوة. et bien sûr دايما عندها يعني nettoyage تكوز انت، يعني c'est la journée nettoyage. لكن تخدم تدايا تنكسر داير على la plaque كينو Force Express اللي jamais يختون كي خام، يعني كنبغيو غير هاد les produits ناتا، بصح Force Express une fois par 15 jours ناغ 20 jours obligé على Force Express، يعني l'électroménager ينو ام le four ام la plaque. كما قلت لكم خياتي، قلت لكم هنا بعد القهوة هنا راني يعني jour يعني قلت لكم نهار تاع الشغل. انا بديتها مع la plaque، يعني nettoyer في la plaque ديالي بال Force Express، يعني المنتوج اللي jamais يخطيني في الدار وما نستغناش عليه يعني ابدا. من بعد la plaque درت كامل هذاك ال produit، خليته يعني هكذا شوية، من بعد راح نمسحو. وهنا راني nettoyer كامل يعني الكوزينة ديالي، le plan travail ديالي، l'électro يعني هكذا l'électroménager ديالي هذا من الفوق بال produit هذا يعني multi-surfaces تاع Doriflor. كي كنت دينا في قشيشنا كنت يمي على غير produit ني Force Express la plaque كي ترجع هكا شوية باش هذه réagir. ديال دار كذا مسح غير تا كوزينتي نوس multi-surfaces Doriflor تشوك تاع قشيش ندير شو كنتي دينا تينا ميسو تيجربنا ديور. انا كنت دينا ازم تتداغمت parce que vraiment vraiment دخلاف كلش راكم تدير يتبريق، يعني راكم دير la brillance وما الريحة تاع même 24 heures اخامي ومازال يتراح سريحه ني c'est comme تاع la désodorisant يخمن كي والله مع الله. كيما قلت لكم خياتي، قلت لكم هنا راني nettoyer بهذاك multi-surfaces Doriflor. قلت لكم يعني هاي اللي مازال ما تجربوش نقول يلا روح تجربوا، روح شريه وما راحش تندم. parce que شوفوا يعني واش نقول لكم، يعني la brillance plus ريحه. كما قلت لكم انا في داري 24 ساعة والريحه مازالها واجدة في الدار. خير ما انا راجلي يدخل قال لي ولا درتي واش من désodorisant شريتي هاد الخطرة؟ قلت له ما شريتش désodorisant، اني درت هاد le produit. صدقوني حتى طوموبيل tableau de bord ديال تاع طوموبيل nettoyاه به وخرج هايل ويريح ويشد الريحة. نقول لكم يعني امانه من عندي، غير جربوه ما تندموش. وهنا بعد ما كملت كامل les surfaces تاع الكوزينة ديالي بهذاك ال produit، اني وليت نحك الكوزينة la plaque ديالي. وصدقوني يعني ما نكسرش راسي في كي ندير Force Express، يعني ب la brosse هكذا نجوز لها هكذا، يعني نمسحها هكذا شوية وتولي تبرق. donc من بعد كي نكمل منها راح ندير هذوك les هذوك تاع la plaque كامل، نزيد ندير لهم يعني كامل ال Force Express ون nettoyerهم. كي كنتي دينا مي فوكيك les surfaces نو تنقلع دا la plaque ني la brosse ني روح nettoyer على راسك. كي كان nettoyer تزيد يعني je me casse pas la trop la tête. et bien sûr مي تفوكيك ال nettoyage مسحختي كي داير نتعوض راس امسح ال produit ني Doriflor شاكم دينا يعني دخل تقلد la drogue نو كي multi-surfaces يقلي la drogue obligé، يعني obligé افخدمه. et bien sûr ودي تورا مي فوكا la plaque دارو حضاي كي تقبوشني كل la plaque اسنع Force Express ني وث الجردانيك هكا ديرياجي وث مسحه. donc راكم تجري واحد الفيديو وتقلاغوا نتوما بعد. donc كما قلت لكم خياتي راح نخليكم هنا مع الفيديو ونولي لكم من بعد. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى أوسعه شمعا. وانا بعد ما كملت كامل درت لهادوك يعني تاع la plaque، وهنا اني درت حتى la friteuse، اني نحيت حتى la friteuse نيتويها، ندير لها كامل هذيك ال force express تاني باش نحيد كامل هذوك الزيوتات، وهذيك يعني هذيك يعني الكسكاسه اللي تجي في la friteuse هكذا كيما راكم تشوفوها، يعني تجي يعني نخليها تاني ترياجو ونيتويها يعني بنفس الطريقة. وانا اني juste نحي كامل هذوك يعني التيقان، يعني قلت لكم اليوم تاع journée nettoyage راح نحي التيقان نيتوايهم كامل. كي كنتي دافق شيشين دايما فوق تقبوشين على الغاز انتي force express، ومع قلا غد كسر دانك la friteuse ني دانك على راس force express، اذا هي فنقلا غد تكسر التيقانيني واضحة تشليله. يعني ناكم دا la journée nettoyage ناكم يعني وين كي تيقن داك بيما toujours تشرا لي خنس ال produit يني فيغو داشو فيغو اذا كان كنت دير داخله في ال top du top يتكاسي كليك que ce soit تاع مثل الحاجة كيزي سيزي que ce soit les taches يتكاس وتنعتب متاريك. كما قلت لكم راح نجوز يعني نيتوي هذوك التيقان، قلت لكم يعني انا ندير بهذاك فيغو، هذاك ال produit فيغو اللي شفتو في la vidéo. واش نقول لكم يعني نحي كامل les taches، نحي يعني مليح واش درتو مليح راح يساعدكم في الخدمة. donc نخليكم مع الفيديو تاني ونولي لكم من بعد. كي كنت نافق شنو تجادي وحل الفيديو وتقلا غرون من بعد. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى، فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نور السماء سنا حتى أوسعه. شمعا وأشعله. يا رب تعلم ما قلبي وخفقته، فإن غفرت فما أحلى وأجمله. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمر. شفتو خياتي هنا بعد كي نتويت كامل هذوك التقان يعني تاع la copie mat، جوزت لهم تاني كدا مسيح بهذاك ال produit multi-surfaces هذاك d'Oriflame. واش نقول لكم، هايل هايل هايل، يعني tellement ريحته هايلة، انا نتوي به كلش، يعني حتى الطابله، حتى يعني كلش، حتى داك le marbre، واش نقول لكم يرد لكم يعني يشعل شعيل. كي قلت انا ثق شي مي فوق nettoyage تقني هما داغ متعوده مسحختني كل سوف سوينا ال produit multi-surfaces d'Oriflame، كنت tellement ريحه تعجبني، خدمة زيس كلش كلش تمسح زيس، même طوابل même طابله même le marbre كلش هاكم دير كلش اشعال. ومن بعد نقلا دادي nettoyer زينا la friteuse وحيل وداك ال truc كي خدمت يعني la plaque la friteuse كلش، يعني ملي كي تقل كلش يتبرق. جاكم دينير يعني c'est un produit jamais jamais اي خطو خاميو، يعني سيني مازوتي جربنا راه كسينا يعني جربهم يعني اني نتبلع. كما قلت لكم خياتي، قلت لكم بعد ما بلاصيت هذوك التيقان كامل، اني وليت لهذوك اللي درت لهم force express كي la friteuse كي هذوك يعني تاع la plaque. وهنا كما راكم تشوفوا يعني كلش راهو يشعل، كلش راهو top، يعني bien propre. وهنا راني نعاود نمسح يعني la surface تاع la friteuse ديالي بهذاك multi-surfaces. كما قلت لكم انا multi-surfaces هذاك وين نروح نديه معايا، قريب نديه معايا في ال sac يعني تمام هايل، راح نديه معايا في ال sac. وهنا راني وليت l'évier ديالي يعني ب produit هذا force express anti-calcaire. واش نقول لكم les salles de bain les sanitaires ديالي l'évier تاع الكوزينة كامل، كي نكمل شغلي لازم نجوز له هذا le produit باش le calcaire هذاك ما راحش ياخذ يعني طبقه تاع le calcaire التم. واش نقول لكم هايل هايل. اللي وصل لهنا تفرج مازال ما دارش like، نقول له دير like للفيديو باش يعني ياخذ حقه في المشاهدات. انا كنت دافي قشيشين دايوم بعد كي ثمي فوكايلك دي عاد l'évier نيس ال produit ني toujours force express anti-calcaire دايق نخدم l'évier نو. انا كنت داير les sanitaires l'évier نو كوزين à chaque fois فاك شغل خدمة صديق ال produit يعني باش مي يتتفرى la couche calcaire زيس جا كنت دينيغ يعني الله يبارك. وثيني دير حق نار ثاني على ميتورا مازوت على لا كاسين على la vidéo باش تاول حقيس les vues باش يعني تبين داكي بزاف مدن يعني اتمغرا كاينه وتبين داكي بزاف مدن باش اميك اتفرج. Voilà donc راح نخليكم تاني هنا مع الفيديو ونولي لكم من بعد. كي كنت نافق شيشينا كنت جادي شوية وحلا فيديو وعاد قلا غروند ومن بعد. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. وهنا كما راكم تشوفوا يعني ال jour تاع nettoyage انا كامل يخدموا معايا في الدار، كي راجل كي الولاد يعني اني درت لهم des punitions، يلا كامل يخدموا. انا راجلي نحل ال climatiseur راح يدير ال climatiseur nettoyer. وهنا من بعد كي كمل كامل شغل راني جيت ندير لهم العشاء اللي هي بيتزا، يعني راح ندير لهم بيتزا ويعني يحبوها كامل الولاد. وكي نكونوا عيانين يعني ماذا بينا نخدموا حاجة خفيفة. كي كنت انا في قشيشين يمي فوكا ياك الشغل اركازي وعاود يكسد nettoyer ال climatiseur. كي كنتي دنيغ le jour nettoyage ايك الخدمة ديالي ام الواشل ام اركازي donc اكا. اي ومن بعد مي فوكا ياك الشغل تعلمي تسمن فيك الشغل سمعنا grand nettoyage نعييتو. لو كان ربي انف يمنسي حاجة خفيفة كان هكا، يعني on se casse pas la trop la tête. donc ناسكم دالا une pizza. donc la pizza دي دي شو حوايج دي سايغ ارطل الفرينة على غاز 5 تغنجاو الزيت تغنجاو السكر تغنجاو تمتونت تملات هذا طمنا كل شكل الملح bien sûr طمنا كل شكل هكا سوفوسي. وابخي تجمع سويفك كيما قلت لكم خياتي. هنا راح ندير بيتزا. انا خديت رطل 500 غرام فرينه مع مغرفه خميره الخبز، مغرفه سكر، مغرفه ملح، حبه بيض، ومع 5 مغارف الزيت. راح نبس كامل هذيك المكونات مع بعض، وراح نجمع نطم العجينة بالحليب الدافي. et voilà. donc من بعد نخليها هكذا تريح. من بعد نجوز ندير la sauce tomate. la sauce tomate ديالي انا ندير لها كمية تاع طوماطيش مع حبه بصل وسنينات توم. راح يعني نرابي كلش مع بعض هكذا في الغبو، نحطهم هكذا في الطنجره ولا في الكاسرول، نحطهم فوق الغاز. من بعد نزيد لها ورقة رند، ملح، فلفل كحل وشوية زيت، ونخليها يعني تطيب، يعني تكون واجدة. كي كنت نافق شيشين داير تقلع la pâte، كنت la pâte نونا اوتنا رخيره. donc كتيد نجمع كان la boule وتنج اتخمر. و bien sûr la sauce tomate كنت داير حوايج une quantité طوماطيش، واحد تبصلت كانت كتفنزان سكر، الزيت فلفله باكان، واحد الزيت فلفله باكان، الملح bien sûr، ونيسان زعترة اسي خدم زعترة. et bien sûr donc هذا راه كل شكل واحد قروبو وثرا كاتكو كنت كاسرون وسنوغ فلفله باكان، الزيت، الملح، واحد ورقة نرند ناغ زعترة كن يكون دينير. ومن بعد تجر افيو la pâte ني اتجهت لي deux fois نا trois fois السروز الو وات يعني تيلي توجد الماكلة. كما قلت لكم خياتي هذيك la pâte نخليها تخمر جوج تخطات حتى ثلاثة ونكسرلها يعني الخمور. تخمر المرة الاولى نكسرلها الخمور، المرة الثانية نكسرلها الخمور، يعني 3 fois باش يعني نديرها هكذا تطيب وناكلوها بصحة ولهنا. نخليكم هنا مع الفيديو ونولي لكم. كنت جاتي قشيش ندير واحد la vidéo تقلا غروت من بعد. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبتله، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر. et voilà هنا بعد ما خمرت لي 3 خطرات وهبطت لها الخمور، انا هني راح خديت هكذا سنيوه وراح نبسطها كامل هكذا في سنيوه كما كتشوفوا، يعني وراح ندير نعطي لها كامل الشكل تاع السنيوه ديالي، وندير لها ديك la sauce tomate ولا garniture، يعني كل واحد كيفاش يحب يزين البيتزا ديالو. كي كنت ديرني غدايني يميتو لي 3 بردان سوتر غاسا كتروز غاسا كالوي. donc داي ثندما داك السنيوه، donc دماد la pâte دي la pâte ني، donc داي دماد ازكن la pâte على l'article كيف كاس la forme سنيوه وصل la sauce tomate ني. et bien sûr la garniture كل يوم هذا la garniture يبغى، يعني كل يوم شو تحبي شو يزمان tout. Donc كاس على ازمور، ازمور effilé، fromage blanc واحد دايان après سانور le thon، c'est tout. يعني داين كي تحبي هكا الوشول. كيما قلت لكم هنا راح ندير لها sauce tomate، la garniture راح نزينها بالزيتون خضر effilé مع فرماج، وهذا مكان. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه أمل يهفو لترضي أشواقي وتنزله، بحثت في ليل قلبي عن سناء هدى فلم أجد غير بدر ظل منزله، ورحت مستقبسا نورا. Voilà، وهنا انا وليدي اغيس demanda لي، قال لي ماما انا نديرها لي دايرة مدورة كيما ناكلوها في برا، درت له هكذا. وهدا كما كتشوفوا هنا راهي يعني هذيك la pizza الاولى راهي طابت، يعني نحيدها راح نقسمها ونحطها هكذا فوق الطبسي. ويعني نقول لكم يعني جات هايلة، جات خفيفة يعني ما شاء الله. كي كنت انا في قشيشنا كنت نكمي يوثك على غسي داك تدوان تني تماما بغيت تشاك نتني نتسكن كبره. Et bien sûr دي مثوا ثانك سختي دي تتبطو انا كنت بيسات تخلاف بنينيت خفيفيت الله يبارك. شكون دينير دي ميتي دكسا كنت حما اسانو هكا فرماج باش يعني la pizza نزيد نتحبيك la pizza surtout اسمتي لي توسد يعني زيد هكا بزاف une quantité كا نو fromage. Et bien sûr donc كون دينير ان شاء الله تعجبكم la vidéo سام. Donc كوم دينا pour une deuxième fois هما les likes، partagez la vidéo باش اميك اتمغى la chaîne. راكم دايرين ملاقم les vidéos ناتم تجديدين les routines تجديدين les recettes تجديدين ان شاء الله. كما قلت لكم خياتي، قلت لكم هنا بعد كي نحيتها من ال four راني زدت لها فرماج، ويعني كما كيفاش جات هايلة، جات يعني خفيفة طيبة الله الله. نقول لكم ما تنسونيش ب les likes وال partage تاع la vidéo باش تزيد تكبر القناة و la vidéo تاخذ حقها في المشاهدات. نقول لكم نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله مع فيديوهات جديدة وروتينات جديدة. نقول لكم دمتم في رعاية الله، سلام. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق يحرقه، فأين أمضي وحولي الوزر والوله، يا رب خذوا إلي الآن إن به شوقا يرتل في حزن تبت له، فكل نبضة حب في ناظرة إليك ترجوك في شوق لتقبله، رفعته لك قلبا ملؤه.